شرقو قبل ساحل وتل، انا مربي ماليش بيه، مولاي محمد منين ننزل، زين الملوك علينا طل، ملكنا اطيب من العسل، وقت جانا مرحبتي بيه. الله يطولنا في عمره. وكما قلت لكم بمناسبة عيد الشباب المجيد، هذه إلا هدية من الفنانين الصحراويين اللي زعما خدموا على الحب بزاف بزاف بزاف. المهم كلام ما عرفتش كيفاش نعبر لكم parce que vraiment خدمنا على تشكر الطاقم كامل اللي خدم معنا، الناس كاع اللي خدموا معنا في الأعمال، تشكر كاع الناس اللي صبروا علينا، الناس اللي دخلوا ديورنا وبزاف بزاف. الحمد لله نعجبكم العمل هذا.